انت شايف عفريت وانا كنت اخوه، وانا بيتحول وانا كنت قابلت يا عم. تصدق يا انت اسطى انا بتتكلم ممكن اخوه. تطلع فوق. لا ترى الجاب. لا انا صدق جيت كده اتعرفت عليا الجاب صدفة كده بطبنجة. اتعرفت. التيم بتاعه كله الجاب. انا ما كنتش اعرفه. اللي عرفني عليك خالد. ممكن خالد يكون تبعك. ربنا سوا عشان تكلموني. بس ايه ده ياسمين اكيد احنا اقسم بالله بنلعب دماغك. تاني يا نهار اسود. انا نسيت ان احنا هو في ايه يا جدعان؟ حد يفكرني قبل كده واحنا بننزل في الباراشوت تقول لي قربنا تمام. هربنا وانا لود عشانك. بقول لك اه قربنا مثلا. مش قربنا. حد يبقى يقول لي ان احنا ما قربنا يعني عشان انا امسك التليفون. اه ايوه ايوه في ليه؟ قربنا. ممكن قول اقسم قربنا. بالله. قربنا يا اسطى خلاص قربنا ايوه. بس يا على اسطى وانت، جنبنا انزل بقى. انت عارف شكل الفلان يا سمير ولا نسيت شكله؟ في الليرين. ادم فلوري منه. ايه يا اسطى ده في ايه؟ 3 فليرات يا اسطى. المكان اللي عندك ده مين بص. ان قالك شاء الله قالك المكان اللي عندك تجيبهم ده في اصلا. الجيم الجاي ان شاء الله. المكان اللي عندك ده انا ملوته فايه بطل هبد بقى. شفت الصدمة. ايوه انا بقول ان شاء الله. يا شايفني قلت انا لقيتهم بجد. انا قلت لك فليرين يا اسطى. 3 فليرات ان شاء الله قالك جايبهم الجيم الجاي. يا اسطى الهبد عشان فلير يا خالد. اقول لك تحطه فين. انا طب ماشي، احطه فين مالكش دعوه بقى بيه لما اضربه ماشي. هتضربه. لا انا ما قلت حاجه. ها انا هاخد الفلير عادي. يا اسطى ما تبكيش عملت دموعي غالين عليا. آه. آه. يا حسرة. يا بتألم. حسرة. بتألم يا اسطى انا والله. بتقطع من جوايا وسيت اعمل فرح قريبا بالاصوات. لايكي يا اسطى بتبوظ الفيديو كله. لايكي او لا التيك توك لما بيجيب الشاشه انا هتشال. طب سيبنا نكمل الفيديو يعني. يا عم قول لايك وقول ريتا وتيك توك وقول اللي انت عايزه يا عم. لوليتا مين اللي مات؟ انت بتتفرج على ابلكيشن مصاصة يا اسطى. والله يا اسطى في ابلكيشن اسمه ريتا ونيتا. ايوه ما انا عارف. كنت بنزل عليه فيديوهات واعملها ستوريز قشطه عادي. بعد كده مسحته لانه طلع برنامج متخلف وعار على المسلمين. فاهمني. بعدين على اخش الاقي على واحده اساس كاتبه بوست على ايه على ده على اساس اسمع بس اسمع. على على اساس بس اللي التيك توك يعني ده ايه. يعني كده حاجة جميلة جدا. دينية كمان خلي بالك. هل انا بقدم هل انا بقدم محتوى؟ ايه ده طلع في في فلوس واحد بجد. اسرائيلي اتجاب نوك فينش. انت هلا الواد الاسرائيلي ده والله العظيم اسمه ده يا نفس مرات نفس الواد. اسمع بس. نفس الواد اللي المستفز جابه في اخر فيديو. اسمه المستفز عبد القيع دراعي ولا ايه؟ مين؟ المستفز جاب 2 اسرائيليين في اخر فيديو نزله. مش عارف المستفز. عارف. مين المستفز للدرجه دي يعني؟ انت ما مين؟ بتحبش الاسرائيليين عشان كده بتقول عليه مستفز. لا هو واحد مسمي نفسه عربي. يا مستفز. اتغطى يا انا ممكن سمير. اسمي نفسي الهبيده عادي. اتغطى يا سمير سمير. اما اتكلم. تتغطى انت الاول يا اسطى. لا ما انا مش محتاج انا غطيها. كل. مش ايوه كنت اتغطى لسه غطيها. اقول لك كده بالظبط. تعالى خد الأم يا خالد. ده سمير خده ده. ده سمير اقسم بالله ممكن يجي يعمل معاك الجلاش ارمي الطلق. خدته والله. ورميت طلقه كمان. انا ماسك ايه وجي يا رجاله. انا الحاله ضنك اوي.
هات الاي جي واديك سكور. الايج مش عاجبك؟ لا خليني في الايه. سمير مش عارف الفرق، بس شاف احنا نضحك عليه فقال لك لا. اصل انا ممكن بفكر ارمي فيلر الاي او جي وامسك الاوزي. فيلر ثاني، فيلر ثاني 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 ثاني. في خازوق جاي لنا اسمه بوتايه. العب بسكار ولا بكيسي؟ بقول له ايه ده بيتخانق يلعب بسكار ولا ده بيتخانق يلعب بسكار ولا بكيزي؟ لا عشان انت سمير، عشان انت سمير موجود. متخلف ومش فاهم البكيس الدمج بتاعه قل اكتر من نص. بكيزي على فكرة مش جايين نلعب، احنا جايين نفايت. طب انا عندي خطوات والبنج عالي، شكرا. يعني انا عايز احمد ناو. انا عندي خطوات والبنج فرق. لا البنج حلو الحمد لله. انا امسك السلم ماشي. يا عم هو كان بوت ومات. اجيلك ولا امسك السلم انا؟ كان بوت ومات. ده في احمد ناو. امسك السلم ولا اجيلك؟ محتاجني ولا امسك السلم؟ يا سمير بطل زن بقى يا عم بقى، كرهتني في اللعبة. اجيلك. صوت عربية. اوكي يلا بينا. اكمبن. Mark the location. بس يا سمير، بس يا سمير، بس يا سمير، بس يا سمير. زفت. بوش ها Watch out. بوش ها بوش. انا اول واحد جات لي الجرافيك وبصيت. خد لك سنيكر. يا جماعة اطلعوا فايتوا يا جماعة، هو واحد عايزين نجيبه بقى ونغور في داهية بقى بالبنج اللي انا بلعب بيه ده. هو فين؟ وانا اعرف مكانه. بسم الله الرحمن الرحيم. هو ورا علمت السور ده. علمت. انا هبوش. اللهم بلغت. اللهم بلغت. امسك سمير. كاريز اللي هي فورما. سودا. احمد هنا يا احمد يا احمد. لا يخرب بيتك يا احمد. انا ولا هزتني شعرة. ماليش دعوة مش Mark an كل. airdrop. يا لهوي. عرفت اني فيهم انا جاتني وانا واقف مكان. تعالى يا عم تعالى بقى. الواد كمبورة اصلا هو صاحب اللي احنا جبناه ده. معرفش مكمبر ده كله ليه. خلاص عشان اللي يقول لي حطيت سكوب 6 على البيكيسي اديني حطيت 4 كان بس اللي اتعصب. ايه ده؟ لا والله ما طير. اوعى يا احمد هنا يا احمد اهو. Watch out. يا احمد اهو. Watch out. الواد عندي مختفي، اقسم بالله ما ظاهر لي، قسما بالله الواد ما ظاهر. والله العظيم الواد نظاهر فعلا، ما انا بصيته لقيته صغير جدا في الارض. يا بابا الواد حشرة، انت بتتكلم في ايه؟ والله العظيم صح.
ما يخرب بيت الواد الجليتشات يا عم. مستخبي يعني. الله يحرق الجليتشات يا عم على اللي عملها. والله لا عامل والله له الواد ريبورت. خسره بجد. انا مش شايفه اصلا. يا جماعه الساعه كام؟ الساعة 2. بجد؟ احمد نزل يجيب بوتات بس.